رولا ready؟ Ready. طب شو اسم الأداة اللي بيتاكل فيها السوشي؟ ال chopstick. صح. حسب المثل الشعبي اللي سبق أي نبتة بشم؟ حبق. صح. أي حلويات عليها سمسم معروفة فيها الشام؟ برازق. صح. ما تجاوبوا معها please. كول وشكور هو أي نوع من الحلويات؟ بقلاوة. صح. بأغنية على البساطة شو بدها تعشي الصبوحة حبيبة؟ بساطة شو؟ ما حدا يقول. غنيها. على البساطة البساطة. شو البلد الأشهر لناحية زراعة حبوب البن؟ البلد الأشهر. صح. شو كانت الأكلة المفضلة لشخصية بوباي الكرتونية؟ ما حدا يجاوب please. سبانخ. صح، كلهم عم بيساعدوكي. شو المكون الأساسي ل gâteau ال forêt-noire غير الشوكولا؟ Salade de fruits. صح. بأي بلد معروفة بأكلة التاكوس؟ المكسيك. صح. بالمنيو الإيطالي شو اسم الخانة اللي فيها الحلويات؟ Dessert. شو بتكون؟ ايه dessert، شو اسمها بالطلياني؟ Dolce. Desserto. Desserto. شو اسم الباستا الأكثر؟ خلص الوقت، خلص الوقت. Dolce. 8 علامات، إنه أكثر من قبل.